الحمد لله الذي خلق وعز وملك، خشعت لعظمته صم الجبال، وخضع كل إنسان وجان وملك. دحى الأرض وسمك السماء، فما أجمل ما دحى وأحسن ما سمك. أحمده سبحانه وأشكره، وأثني عليه وأستغفره. ما مخر في الماء الفلك وما دار الفلك، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، مليك كل من ملك. لبيك لا شريك لك، إن الحمد والنعمة لك، ما خاب عبد أم ملك. أنت له حيث سلك، لولاك يا رب هلك. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله، خير من صلى وزكى وصام ونسك، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون حجاج بيت الله الحرام، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، وعظموا أمره ولا تعصوه. فعما قليل يقال فلان هلك، فيا حسرته على ما قدم من شر، ويا ندامته على الخير الذي ترك. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، حجاج بيت الله الحرام، يا من أفضتم إلى المزدلفة من عرفات، وبتم في منى ورميتم الجمرات، يا من سحتم بين زمزم والمقام، هذه هي متنزل آي الكتاب، وتلك معالم التوحيد، وها هنا ختمت الشرائع، وارتضى الله لنا الدين. لقد أفضتم بين هاتيك الربوع، وسحتم بين تلك المشاعر وتيك الجموع. إنها آثار الأنبياء وذكريات المرسلين، وهذه رحم الأمة التي أنجبت الصحابة والفاتحين. هنا معقل التوحيد، وحول الكعبة نحر الشرك وأبطل التنديد. يا معشر الحجيج، أنتم الآن وفي هذه الساعة تقفون على الأرض التي هي مركز نشأة الأمة، نشأتها جماعة ومعتقدا، وتكونها شريعة وسلوكا، فآلت عاقبتها إلى كل خير، وانتهى مجدها فوق كل مجد. فإن أردتم وأنتم بينكم وبين تلك النشأة قرونا وأعصارا، إن أردتم إعادة الكرة وتلمس الطريق، فهنا الآثار وهذا السبيل. فتزودوا من هذا المشعر الدروس، والتمسوا من هذه الشعيرة أسباب النهوض، فهذه وقفة تأمل في ختام أيام الحج. أيها المؤمنون، إن أمتنا المسلمة، ومنذ ما يزيد على قرن من الزمان، حين تقهقرت في شؤون الحياة وتفككت أجزاؤها في عالم الدول، لم يزل أفرادها يحلمون بالوحدة الجغرافية الكبرى، ويعتقدون أنها السبيل الواحد، ويعتقدون أنها السبيل الوحيد لاسترداد مجد غابر واستعادة عز آثر. ونظمت في هذا السبيل القصائد الجياد، وألفت الكتب، ورصفت المقالات، وأصبح الكتاب والمفكرون ينامون على هذا الحلم ويصحون. وما في طبهم رقية إمام دار الهجرة، لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. وما في دوائهم أن الذي ابتدأ مجد العرب، وما في دوائهم أن الذي ابتدأ مجد العرب ورسم سبيل رفعتهم صلى الله عليه وسلم لم يبدأ بتوحيد العرب حتى وحد عقائدهم، وكانت وحدة الشعوب نتيجة لوحدة المعتقد. إن المسلمين إن لم يجمعهم الحق شعبهم الباطل، وإذا لم توحدهم عبادة الرحمن مزقتهم عبادة الشيطان، وإذا لم يأتلفوا على كلمة التوحيد فسيظلون في أمر مريج. فأين كثير من المسلمين، وأين عقيدتهم التي امتهدت في هذه الفياح؟ وما زالت معالمها قائمة في هذه الربوع،
وشواهدها ترى في هذه المشاعر. لقد كان المسلم الأول يمر على قول الله عز وجل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، فتحول بينه وبين الخلق جميعا، وتسد عليه طريق الرغبة في العباد كافة، فتمر به مصائب الناس جميعا، فلا يدل مخلوقا على مكان ألمه، ولا يكشف لغير الله عن موضع علته. لقد كان يسمع قول الله: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون، فينفي كل وساطة بينه وبين ربه، ويجعل الصلة مباشرة مع الله. أيها المسلم، لم ينعم الله عليك نعمة هي أوفى ولا أمن ولا أسبغ من كونك مسلما لله مع المسلمين. هنيئا لك إسلامك، وانعم بإيمانك، فقد هداك الله يوم ضل غيرك، وأرشدك حين تاه سواك. إلهك الله، وإمامك نبي، وشريعتك وحي، وموعودك الجنة، والدين يسر، فصلواتك أجور، وقراءتك القرآن نور، زكاتك مطهرة، وحجك مغفرة، وصومك لله لا حد لجزائه، وضوءك مكفر للخطايا، وتبسمك في وجه أخيك صدقة، حسنتك ب10 وسيئتك ب1، والحسنات يذهبن السيئات. أعمالك يسيرة وأجورك كثيرة، فاعرف قدر هذا الدين وتمسك به مع المتمسكين، فقد زهد في بعض أحكامه أناس وانتقص منه آخرون، مع أن الله أكمله وامتن بذلك بآية المائدة: فمن انتقص منه شيئا بعدما أكمله الله فقد رد على الله إكماله، ولم يقبل منه امتنانه بذلك وإفضاله. أيها المسلمون، شريعة الله رحبة، أوامرها كثيرة وإن كانت يسيرة، والمشروع فيها بحر له ساحل، فالزموا السنة واكتفوا بها، وعليكم فقد كفيتم. إياكم والبدعة، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. لا تشرعوا في الدين ما لم يأذن به الله. إياكم والرأي في الدين، وقد تدين بهذا الدين من هو خير منكم في سالف الأزمان، فلم يزيدوا فيه ولم يضيفوا إليه. إن خطر الابتداع في الدين يتمثل في تغيير وجه الإسلام الذي جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، حتى يحول على مر الزمان كأديان أهل الكتاب التي بدلوها فنسخت، فيتغير وجه الدين يوما بعد يوم، ويتدين الناس بدين لم يأت به محمد صلى الله عليه وسلم، ولم يعرفه أبو بكر ولا عمر ولا الصحابة المهديون. فهذا يستحب أمرا، وذاك يضيف شعيرة، والآخر يرتضي سلوكا، وغيره يزيد عبادة. فإذا نحن أمام إسلام بالاسم لا بالرسم، ودين ليس استمداده من السماء بل من العقول والأهواء، فالله الله يا عباد الله، تمسكوا بأصل دينكم وأوله وآخره وأسه ورأسه، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، واعرفوا معناها وأحبوها وأحبوا أهلها، واجعلوهم إخوانكم ولو كانوا بعيدين. فاتحدوا أيها المسلمون على التوحيد والسنة، فإنها الوحدة التي تغيظ الشيطان وتهدم خطط أوليائه من الإنس والجان. ولا يزال الذين كفروا يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا. أيها المسلمون، إن وحدة الشعور بين المسلمين ومشاركتهم أملا وألما وفي السراء والضراء لمن أهم معالم الوحدة. وقد قال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. رواه مسلم. عباد الله، إن الشعوب المسلمة تتفاوت غنى وفقرا،
وقدرة وعجزا وتعلما وجهلا، فلا يكونن هذا الفرق مدعاة لبطر القوي ولا جالبا لحسد الضعيف. ليكن إحسان الظن مقدما عند الجميع، وليعطف القوي على الضعيف، ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض. ليكن التكامل بين الشعوب المسلمة هاجس حكامها، والتعاون في سبيل الرفعة هم حكمائها، والتصافي بين النفوس دأب عقلائها. ليكن التكامل بين الشعوب المسلمة هاجس حكامها، والتعاون في سبيل الرفعة هم حكمائها، والتصافي بين النفوس دأب عقلائها. لقد وحدت المصالح أمما تباينت بهم اللغات واختلفت بهم الأعراق، وكانت بينهم قبل عقود قليلة حروب عظمى وإبادات كبرى، فما منعهم ذلك أن يطووا تلك الصحائف وينسوا تلك الضغائن والأحقاد في سبيل المصلحة الأعم والمستقبل الأفضل. أفلسنا نحن العرب والمسلمين أولى بذلك؟ كفانا تنابزا واختلافا. أفلسنا نحن العرب والمسلمين أولى بذلك؟ كفانا تنابزا واختلافا، وحسبنا فرقة واتهاما، فإن المرحلة لا تحتمل. وقد بلغ غيرنا في شؤون الحياة شأوا بعيدا، وغدونا في مرتبة لا يؤبه بها بين الأمم، وليس لها مدى في سباق الحضارات. غاب منا التأثير حين عجزنا عن التغيير، والله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، فإن هذه الحال لا يرضاها الله لنا، وقد وصفنا بأننا خير أمة، ولا تليق بنا، ونحن ملتنا أكرم ملة، فالنهوض بهذه الأمة واجب على أفرادها، ولا نستطيع ذلك حتى نحسن صلتنا بالله أولا، ثم نعمل مخلصين جادين ثانيا، وأن تتكامل القدرات بين الشعوب المسلمة ثالثا. وإن هذه أمتكم أمة واحدة، وأنا ربكم فاتقون. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. بارك الله لي ولكم في الكتاب والسنة، ونفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولكم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، له الحمد ملء الأرض وملء السماوات. اللهم لك الحمد على ما يسرت من تمام الحج وكماله، وما أسبغت من النعمة والتوفيق والتيسير والتسديد والأمن والأمان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون، في هذا اليوم يرمي الحاج الجمرات، وبمغيب شمس هذا اليوم تطوى صفحة أيام التشريق، وينقضي وقت نحر الأضاحي. وإذا أراد الحاج أن يرجع إلى بلده فيجب عليه أن يطوف بهذا البيت طواف الوداع، ولا يلزمه سعي له ولا حلق. ولئن انقضت هذه الأيام الفاضلة فإن عمر المؤمن كله خير، هو مزرعة الحسنات ومغرس الطاعات، والمؤمن لا يزيده عمره إلا خيرا. وعبادة الله لا يحدها زمان ولا مكان، فرب عابد في ذرى جبال السند هو أقرب إلى الله من متعبد عند الكعبة، ورب مصل عند جبل طارق تبلغ صلاته ما لم تبلغه صلاة مصل في الروضة الشريفة. فإن معيار القبول هو إخلاص العامل لله ومتابعته رسول الله، وفضل الله واسع. ومن علامة قبول الحسنة بعدها. وعلامة الحج المبرور أن تعود خيرا مما كنت. ومن طهرت صحيفة عمله بالغفران فليحذر العود إلى دنس الآثام، فالنكثة أشد من الجرح. وليكن من الخير في ازدياد،
فإن ذلك من علامة القبول. ثم الصلوات الزاكيات والتسليمات الدائمات على أشرف خلق الله محمد رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. اللهم ارض عن الأئمة المهديين والخلفاء المرضيين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة نبيك أجمعين، ومن سار على نهجهم واتبع سنتهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم وفق ولي عهده لما تحب وترضى. اللهم أتم عليهم الصحة والعافية. اللهم وفق النائب الثاني لما فيه الخير للعباد والبلاد، واسلك بهم جميعا سبيل الرشاد، وكن لهم موفقا مسددا لكل خير وصلاح، وتول ثوابهم على ما يبذلونه لخدمة الحرمين الشريفين وللحجاج والمعتمرين. اللهم جاز بالخيرات والحسنات من سعى في خدمة الحجيج. اللهم اقبل من الحجاج حجهم واستجب دعاءهم. اللهم اجعل حجهم مبرورا وسعيهم مشكورا وذنبهم مغفورا، وأعدهم إلى ديارهم سالمين. اللهم تقبل منا ومنهم، وثبتنا على الحق والهدى، واختم لنا بخير يا أرحم الراحمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اجمعهم على الحق والهدى. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين واجمعهم على الحق يا رب العالمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم عليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر أمورنا وبلغنا فيما يرضيك آمالنا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالديهم وذرياتهم إنك سميع الدعاء. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد على ما أسبغت علينا من نزول الأمطار. اللهم اجعل ما أنزلته قوة لنا وبلاغا إلى حين. اللهم عم برحمتك جميع أرجاء بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا أقيموا صفوفكم ولا تختلفوا. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.